وجدانية لمنطقة سوسة. أقول هذا وأنا ابن المنطقة. عودة للموضوع ديال اللغة الأمازيغية وترسيمها، فبالفعل ترسيم اللغة الأمازيغية هو حدث تاريخي بالنسبة للمغرب، وأعتقد أن الأمر يتعلق بحدث تاريخي بالنسبة للأمازيغية في بلاد تمازغة. المغرب والحمد لله اختار هذا توجه ترسيم اللغة الأمازيغية إلى جانب اللغة العربية. إذن المغرب اختار واحد النموذج اللي هو نموذج الازدواجية اللغوية عربية أمازيغية كخيار رسمي للبلاد. وهذا الأمر هذا في حد ذاته كذلك راه يعني حدث وقرار شجاع جدا، لأنه ما كنعرفوش يعني الكثير من الدول عبر العالم اللي عملت هذا الاختيار هذا، لأنه اختيار صعب. المغرب عمل هذا الاختيار هذا ترسيمه للغة الأمازيغية، وهذا كيشكل يعني واحد الخطوة جبارة في تاريخ المغرب المعاصر، بالإضافة إلى كون هذا القرار السياسي هو قرار ديمقراطي بامتياز، لأن الربط بين ترسيم الأمازيغية والمسار الديمقراطي في بلادنا هذان أمران متلازمان، وهذا الأمر هذا لم يتحقق إلى حد الساعة إلا في المغرب. بالنسبة لموضوع هذه الندوة اللي هو موضوع الدراسات الأمازيغية في الجامعات الوطنية والجامعات الأجنبية، هنا لابد من التشديد على أمر اللي يعتبره الكثير من الباحثين في هذا المجال هذا، هو أن الأمازيغية لم تقنع الناس النافذين في المغرب إلا بفضل الحجاج المؤسس علميا ومعرفيا، ماشي لأمر آخر. معنى هذا أن الأمازيغية أصبحت اليوم على مستوى الجامعات وعلى مستوى مراكز البحث عبر العالم، أصبحت الأمازيغية معترف بها ماشي فقط لأن الأمر يعني جاء نتيجة ديال قرار سياسي في المغرب، ولكن كذلك لأن الأمازيغية هي لغة نموذجية من حيث تعقيد البنيات اللغوية ديالها. وهذا التعقيد هو اللي يجعل عديد من الباحثين عبر العالم يهتمون بهذه اللغة ويفحصون خبايا نحوها وصرفها ومعجمها. والاهتمام باللغة الأمازيغية من طرف هؤلاء الباحثون اللي هما باحثون كبار يعني في مجال البحث اللساني، هذا الأمر هذا جعل هؤلاء الباحثون أنهم اكتشفوا البنيات التحتية لهذه اللغة، واستطاعوا أنهم يقوموا بعملية إجلاء مجموعة من القواعد النحوية والصرفية اللي هي قواعد مميزة في مجال البحث العلمي. وهنا جاء الاهتمام ديال هاد الباحثين بالأمازيغية، وكون الأمازيغية الآن فعلا هي لغة معروفة عبر العالم
مختبرات ديال اللغويين، وكذلك لدى نقولوا المجموعة العلمية الدولية. هذا هو اللي كيعطي دلالة كبيرة لهذا اللقاء. لابد أنني نوقف وقفة تثمين وكذلك وقفة اعتراف بالجميل لهذه الجمعية الفتية تيري نوكال اللي بادرت بتنظيم هذا اللقاء في هذا المستوى. نعم. أستاذ الكريم، أستاذ بوكوس، في خضم هذا الحوار الذي له علاقة بتثمين البحث الأكاديمي على مستوى اللغة واللسانية في هذا المجال، أنتم اشتغلتم كمعهد ملكي الثقافة الأمازيغية على مواكبة حتى الفتوحات التي قام بها صاحب الجلالة الملك محمد السادس لدول الساحل جنوب الصحراء، ودراسات تدل أن معظم الخارطة التي هي شمال إفريقيا ودول الساحل جنوب الصحراء كلها تيمات أمازيغية. هل لديكم تصور يعني يتماشى مع التصورات الملكية لدول الساحل جنوب الصحراء؟ صحيح، يعني هذا التوجه يعني في تفعيل اللغة الأمازيغية. التوجه الجديد والقديم في تاريخ الدبلوماسية المغربية. هذا التوجه عنده طبعا قاعدة اقتصادية بالدرجة الأولى، ولكن كذلك يعني تقوية الروابط التاريخية بين المغرب ودول جنوب الصحراء. هذا الأمر هذا يعود إلى مرحلة المرابطين، لأن المرابطين هم كانوا مستقرين في هذه المنطقة ديال الصحراء الكبرى من أوداغوست إلى المحيط، وكانت عند المرابطين علاقات ودية وقوية مع عدد من الشعوب الإفريقية جنوب الصحراء، ما يسمى اليوم ببلاد الساحل أو ببلاد السودان. يعني في المرجعيات التاريخية للقرون الوسطى وما بعد ذلك، يعني هذا الشيء كله كيوضح على أن المغرب عنده امتداد في إفريقيا جنوب الصحراء. هذا الأمر يعود إلى فترة المرابطين، ويعود كذلك إلى الفترة السعدية. السعديين كانت عندهم فتوحات كيف تفضلتي جنوب الصحراء، والمؤرخون الأفارقة عندهم دراسات يعني مستفيضة حول هذا الموضوع. إذن اليوم نحن يعني نعيش مرحلة جديدة في علاقاتنا بدول الساحل، وأعتقد أن الأفارقة يعني في الذاكرة الجماعية، الذاكرة التاريخية الجماعية للشعوب الإفريقية، كاين استحضار قوي للدور اللي كيلعبوا المغرب في المنطقة. وهذا الأمر هذا أعتقد أنه إذا تم استثماره بشكل ذكي وبمواكبة الدولة كدولة بإمكانياتها، أعتقد أن هذا الأمر هذا سيسهم في تقوية ملف المغرب بخصوص الأقاليم الجنوبية، بخصوص إذن الصحراء. إذن لا بد أن الدبلوماسية الثقافية وترصيد التراث التاريخي للمغرب مع هذه الدول أعتقد أن يعني توظيف هذا التراث
سيغني العلاقات مع دول الساحل. وأعتقد كذلك بأن هذا الأمر سيكون يعني حليفا قويا للمغرب في عمله الدبلوماسي. إذا شكرا لك أستاذ بكوس عميد المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية الذي خص موقع ديزين 24 بهذا الحوار. نشكرك جزيلا على تلبية الدعوة وحضورك معنا في هذا اللقاء الشيق، على أمل إن شاء الله نلقاكم في فرصة قادمة بحول الله. إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم.